اهلا بيكم معانا. النهارده هنعمل بنانا كيك. ما تنسوش بعد ما تكملوا الفيديو للاخر سبسكرايب لايك وشير. المكونات معانا النهارده: موزتين، نص كوبايه دقيق، نص كوبايه سكر، 50 جرام زبده، معلقه صغيره بيكنج صودا، معلقه كبيره بيكنج باودر، ربع معلقه صغيره ملح، معلقه كبيره فانيليا سائله مع بيضتين. هنبتدي مع بعض نحط المكونات. نحط الدقيق الأول، عليه السكر والبيكنج صودا والبيكنج باودر، ونقلب مع بعض كويس. بعد كده نحط الملح ونقلب كده. ودلوقتي هنهرس الموز. بعد ما هرسنا الموز هنضيف الفانيليا ونقلب كويس. ونضيف عليها البيض وبعد كده نقلب تاني. نضيف الخليط اللي عملناه اوكي، ونبتدي نضربها. بعد كده نبتدي نضيف الزبدة. وبعد كده ندهن تري بالزبدة ونحط فيه الخليط. ودلوقتي هنولع الفرن على درجة حرارة 180 ونسيبه 5 دقايق، وندخل الكيكة لمدة 45 دقيقة. وده شكلها بعد ما طلعت من الفرن، وبالهنا والشفا. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا سبسكرايب ولايك وشير، وتدوسوا على علامة الجرس عشان يوصلك كل جديد.